وإذ مليون مشاهدة أنا انفلجت. صفنت أنا هون صفنة الحمار عم على فاضي هي وحدة مثلا وستي لعن عضة يا زلمة بتسلخ لك واحد ورا الثاني هيك فورا رشا ودراكا. أكثر من 118 ألف متابع لإبراهيم مهنا على إنستغرام، والسبب أسلوبه الرهيب باختيار المصطلحات الشامية. فيا ترى كيف ضرب معه أول فيديو؟ كنت عم حاول اشتغل على فيديو صعب انه هيك عن انه الواحد يكبر بالعمر وشلون لما الواحد ممكن عم يصير 40 كمان. انا مريت بأزمة منتصف العمر وبعترف فيها وما كان يزبط. بعدين تذكرت نص بعث لي اياه زوجتي السابقه، هي هيك بعث لي اياه استفادتني فيه، هو عن الشامي، عن شلون المصطلحات الاكل بالشامي. حطيت الكاميرا وانا عم باكل كيس الدربي اللي قاعد عم ساويه، سجلته وخلصته وحطيت ونشرته تبع انه حل عني. واذ مليون مشاهده انا انفلجت حياتي. يعني شو هاد؟ صفنت انا هون صفنة الحمار عم على فاضي هي وحده مثلا، قلت لحالي يا ولد انه عندك هون مكان منيح تسوي فيه شغلك، شيء له علاقه بالشامي. انا كثير بحب القصص الشاميه. هذا الفيديو الوحيد اللي انا اخذته من النص هو اوريدي مكتوب، انا ما كتبته. باقي كلياتهم كنت انا اللي شاغلهم، انا اللي كاتبهم. انا من وقت ما بلشت اعمل فيديوهات شاميه صار كل ما يمرق معي مصطلح اكتبه وحطه على جنب. في عندي هدول الستيكي نوتس، هدول الوراق اللي هن بيتلزقوا، فانا اطلع من هدول الوراق واحط. مثلا تلاقي عندي هيك معبى تبع خنطق منطق ركلزه شكلزه، شغله مصطلحات موجوده مثلا جلعصه العطا. المشكله الحكي الشامي كلياته سلبي. بس لسبب ما ورد بالمنهاج بيطلع ثقيل وزاحل، ضيق عند المشط صيف على الكاحل. وكشف لنا إبراهيم إنه حتى سته إلى دور بنجاحه على السوشيال ميديا. موضوع الشامي هو ما له شيء بعيدا عني، انا هذا انا ما عم مثل حدا ثاني. انا ما اجيت قلت انه والله انا بدي اعمل شامي ولا من حمص. انا فعلا لما قعدت عند ستي فتره وانا صغير كنت كثير احب الامثال الشاميه. يا عم ستي لعن عضة يا زلمه بتسلخ لك واحد ورا الثاني هيك فورا رشا ودراكا. ما عاد تستحمل، جبت دفتر وقعدت صرت اكتب من وراها. يعني طبعا كلنا شفنا فيديوهات الأخذ والرد والقيل والقال بين إبراهيم مهنا والمصري عمر الباز، فشو القصة يا ترى؟ انا فجأة بلاقي انه بعثوا لي العالم انه في حدا عامل فيديو عن الفيديو تبعي. انا تبع انه ايه جميل، عنده كان مشاهدات حلوه، بيجيب لي مشاهدات جميل جدا. يرجع يعمل فيديو ثاني، يرجع يعمل عني، يرجع يعمل فيديو ثالث، يرجع يعمل عني. اخر شيء طبعا حل عنا يا في احترام متبادل وفي مصلحه متبادله وفي هيك حب مبين واضح انه من الطرفين بالشغل. كثير بيعملوها هاي القصه على السوشيال ميديا، بتلاقي اثنين بيتخانقوا مع بعض باتفاق بيناتهم لحتى هن الاثنين ينشغلوا سوا. نحن ما عملنا هذا الشيء، عملنا انه خناقه حبيه بمصطلحات حبيه. يعني هو بيجي بيسبني بيقول لي تكرم عينك، تخبرني فعل خاصيه التاجر الشامي اللي جواتك وتعامل معهم كانهم خرجيه من ابوك باول نهار. وختام اللقاء كان عن سر محبه ستات البيوت لضيفنا المهضوم. والله هلا عم بكتشف كل مالي انه عندي شعبيه عند ستات البيوت. اكيد اللهجه الشاميه بتلعب دور. بيشوفوا فيني الولد اللي هن يتمنوا انه هن يكون عندهم.